السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في برنامج همسات زوجية. النهاردة هنتكلم في حلقتنا النهاردة عن السعادة الزوجية. السعادة الزوجية هي عالم احنا بندور عليه. عشان اتكلم عن السعادة الزوجية واوصل بيها ان فعلا اكون سعيد في حياتي واكون سعيد في شريك حياتي يكون سعيد وانا اكون سعيد، لازم نعمل خطوات وترتيبات. هنيجي نبص الأول على الإحصائية دي ونسأل نفسنا، هل الزواج في مصر في سعادة ولا لا؟ النهاردة معايا إحصائية بتقول الجهاز المركزي للتعبئة والإحصاء اكتشف إيه؟ إن وقوع حالة طلاق كل 6 دقايق. أنتوا متخيلين يا جماعة حالة الطلاق كل 6 دقايق؟ موضوع كبير، موضوع خطير. لا وإيه كمان؟ 50% 35% من 50% اللي هي النسبة الأساسية لحالة الطلاق في مصر، 35% في أول 3 سنين جواز. أنتوا متخيلين؟ العدد كبير كبير وخطير. لازم نعيش مع بعض، لازم نفهم إزاي إيه الخطوات الأساسية اللي أنا أقدر بيها إن أنا أعيش حياة زوجية سعيدة. ازاي الزوج يختار الزوجة وازاي الزوجة تختار الزوج. طيب هاجي هنا لحاجة مهمة جدا وتجي نقولها مع بعض. ايه هي السعادة الزوجية او ما هي السعادة الزوجية؟ ايه هي مراحل تأهيل الحياة الزوجية؟ هو الراجل بيعرف الست؟ هو الراجل بيعرف حاجات عن الست؟ هل الراجل بيعرف الست فعلا ولا لا؟ هل الست بتعرف الراجل ولا لا؟ طيب ايه هي احتياجات الراجل والست؟ طيب ازاي بختار شريك حياتي؟ طيب وفي حاجة اسمها مرحلة الكذب. طيب ومرحلة الكذب دي يا ترى ايه اللي انا هقدر فيها اللي انا اتعامل بيها؟ طب ومرحلة الصدام الزوجي؟ طب وايه هي وسائل هدم الحياة الزوجية؟ دي كلها اسئلة لازم بسألها لنفسي لو انا عايز اوصل للسؤال الاخير، ايه هو الطريق للسعادة الزوجية؟ ما عشان اوصل للطريق للسعادة الزوجية لازم اعرف اول سؤال بيكون معايا، ما هي السعادة الزوجية؟ السعادة الزوجية يا جماعة هي الطريق، هو طريق بنمشي فيه، هو طريق بنمشي فيه عشان أكون في حياة زوجية سعيدة. لازم أفهم الكلام ده كويس قوي عشان أقدر أعيش حياة سعيدة، حياة مليانة تفاؤل وأمل، مليانة حب، مش غم ونكد وخناقات وصراعات. لا. الحاجة الثانية عشان أعرف السعادة الزوجية لازم أعرف حاجة مهمة جدا جدا جدا، ألا وهي هي نتيجة لأفعال سابقة. هي نتيجة لأفعال سابقة بتأديني إلى سعادة زوجية سليمة. إزاي بقى أبتدي السعادة الزوجية السليمة دي؟ أول حاجة في بدايتي للأسئلة اللي احنا سألناها، ما هي مراحل تأهيل إلى المراحل التأهيلية للحياة الزوجية؟ المرحلة الأولى احنا بنسميها مرحلة التربية والطفولة. انتوا متخيلين يا جماعة الموقف خطير قد ايه؟ لما ابني الصغير وبنتي الصغيرة يشوفوني وانا يشوفوا بابا وماما بيضربوا بعض، يشوفوني انا كراجل مع مراتي، احنا الاتنين بنتكلم ازاي، بنتناقش ازاي، بنحل مشاكلنا ازاي، عشان ده بيتبرمج عليه بعد كده. لازم هتلاقي ان شاء الله الداير بنت موجود على الشاشة دلوقتي. اول حاجة هتلاقي مرحلة هل يوجد سعادة زوجية عندنا في مصر؟ ده واحد. شوف الاحصائية دي، تعالوا نقراها ونيجي من البداية. هو ده. انتوا متخيلين الكارثة اللي احنا عايشين فيها في مصر يا جماعة؟ 50% حالة طلاق. شفتوا النسبة بقت عاملة ازاي؟ خطيرة جدا، خطيرة. لازم نفهم الكلام ده، لازم نعرف ان احنا بنعيش في هدم اجتماعي مش في بناء اجتماعي. هدم في كل المعاني والمقاييس. ليه شباب صغير وبنات صغيرة بيطلع عندهم حالات نفسية بسبب ايه؟ الاعاقات الذهنية.
بتيجي نتيجة ايه؟ ما هو بسبب ده، بسبب الخلافات الزوجية اللي احنا فيها فعلا بنتدمر. اولادنا بيتدمروا لانهم بيشوفوا ده. ما عشان كده انا بتكلم ايه في التربية. في ناس بتستغرب ايه اللي جاب السعادة الزوجية للتربية. اصل انت بتربي ابنك على ايه؟ بتربي بنتك على ايه؟ ابنك او بنتك بيشوفوا ايه؟ بيشوفوا اب وام فعلا في تفاهم وتوافق بينهم، ولا بيشوفوا خناقات وصراعات؟ تعرفي في احد الاطفال بيكلمني بيقول لي انا بكره بابا وماما. بيقول لي ليه يا حبيبي تكرههم؟ يقول لي اصلهم بيتخانقوا كتير، انا كرهتهم وكرهت الجواز. ده طفل صغير، ما بالك الناس الكبيره. لازم نفهم الكلام ده كويس قوي عشان اقدر ان انا اعيش حياه سعيده واربي ولادي ان هم يعيشوا حياه سعيده، مش اول ما يكبروا ويتجوزوا يلعنوني. وهو ده اللي لازم نفهمه ولازم نعيش بيه بجد. دي التربيه. معانا الصوره، نخش في الصوره اللي بعدها والمرحله الثانيه. هنا هو جاي الباوربوينت هنا جايبين من الاسئله بتاعتنا. اول حاجه ما هي السعاده الزوجيه. 2 المراحل التاهيليه للحياه الزوجيه. هل يعرف الرجل المراه؟ هل تعرف المراه الرجل؟ ما هي احتياجات المراه والرجل؟ ما هي احتياجات المراه والرجل؟ كيف اختار شريك حياتي؟ ازاي بختار شريك حياتي؟ ازاي بختار زوجي؟ ازاي بختار زوجتي؟ ايه هي مراحل الكذب والتجميل؟ ما هي مراحل الصدام بين الزوج والزوجة؟ ما هي وسائل هدم الحياة الزوجية؟ ما هي طرق السعادة الزوجية؟ دي الأسئلة اللي لازم نعرفها ولازم نفهمها في حياتنا. لازم أساسي عشان نقدر نعيش حياتنا بجد. لازم أسأل نفسي الأسئلة دي. لازم أشوف إحنا بدايتنا فين. هو أنا في أنهي مرحلة؟ هو أنا عديت خلاص مرحلة المرحلة الأولى اللي هي مرحلة التربية، ولا بقيت في المرحلة الثانية اللي هي مرحلة المراهقة؟ أنا كاتبها في الباوربوينت اللي هيتذاع إن شاء الله قدام حضراتكم على الشاشة. مرحلة الشباب. السؤال اللي عايز أسأله في مرحلة الشباب أو مرحلة المراهقة اللي إحنا بنقول عليها من سن 14 سنة لسن 21 سنة. ولادي، أول سؤال معايا هنا، ما هي السعادة الزوجية؟ السعادة الزوجية هي الطريق اللي بنمشي فيه لحياة زوجية أفضل، وهي نتيجة للأفعال السابقة. يعني إيه نتيجة للأفعال السابقة يا جماعة؟ السعادة الزوجية عبارة عن نتيجة لو همشيها على خطوات حسابية. 1 زائد 1 بيساوي 2. 1 زائد 1 عندي هنا هيساوي السعادة الزوجية. لازم اخد بالي من ده كويس قوي قوي عشان اقدر افهم الحياة ماشية ازاي. هي نتيجة ايه؟ اول نتيجة باخدها معايا في السؤال الثاني اللي بعد ما هي السعادة الزوجية، ما هي المراحل التأهيلية للحياة الزوجية؟ هو في مراحل تأهيلية لحياة الزوجية؟ طبعا في مراحل تأهيلية لحياة الزوجية. المرحلة الأولى التربية والطفولة. هو السؤال هنا اللي عايز أسأله، ايه علاقة السعادة الزوجية بالتربية والطفولة؟ هو الطفل لما يجي بيتبرمج او باجي بربيه على ايه؟ هو بيشوف ايه؟ هو الطفل وهو صغير بيشوف بابا وماما بيتعاملوا مع بعض ازاي؟ هل بيشوف اب وام بيتخانقوا مع بعض؟ ويا ترى درجة الخناق معاهم قد ايه؟ ولا بيقعدوا في اوضه لوحدهم بيتكلموا؟ لازم افهم الكلام ده كويس قوي عشان اخلي بالي منه لما اجي بربي ولادي. حذاري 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 اي نقاش او اي خلاف يكون قصاد الاولاد.
لانهم بيسبب لهم حالة نفسية وحالة عصبية شديدة جدا جدا جدا. بتطلع ازاي الحالة دي؟ بتطلع على طول واحد يضرب اخواته، يتحول لحالة شوفوا حالة سيطرة، يضرب اخواته، يضرب صحابه في المدرسة، يعض صحابه. تلاقي مشاكل زي كده كتير بتيجي نتيجة ايه؟ ما هو بيشوفه بيكبت جواه، عشان كده عايز يطلع، هيطلع فين؟ فبيطلع على ده. دي في مرحلة الطفولة. انتوا متخيلين معايا لما طفل صغير او في سن الاعدادي بيجي يكلمني يقول لي بابا وماما لما بيتخانقوا مع بعض بيقعدوا يشتموا في بعض وبيحدفوا بعض بالاحذية وبالشباشب والكلام ده؟ انتوا متخيلين لما طفل يتكلم في حاجة زي كده، او في اعدادي مرحلة المراهقة دي يتكلم في حاجة زي كده؟ يبقى النتيجة بعد كده ايه؟ تعب نفسي على طول، انا مش عارف اذاكر في البيت، ومطلوب منه ان هو يتفوق في دراسته، والبيت اصلا في حالة من حالات الغم والصراع، انا هو هي. طب ليه نوصل للدرجة دي؟ لازم افهم المرحلة دي كويس قوي عشان اخش على المرحلة الثانية، وهي المرحلة الاساسية فيها مرحلة المراهقة. مرحلة المراهقة هنا زيادة في عدد هرمونات الشهوة او زيادة في هرمونات الجنسية. هنا لازم افهم بقى، اقعد مع اولادي افهمهم ايه هي الحياة الزوجية اللي بجد. الحياة مش شهوة بس، او الحياة مش ممارسة جنسية بس، الحياة اكبر من كده بكتير. هتلاقي عندنا بيقول لك ايه؟ ده اللي بيسمعه من الاب، ودي اللي بتسمعه من الام. بالحياة انا نزل وسجن وقيود، ده اللي بيسمعه من المجتمع. لا ومش كده بس، تيجي الميديا، الافلام، المسلسلات، المسرحيات، بتجيب الاسرة عاملة ازاي؟ خلافات في الاسرة، صراعات بين الاب والام، انا هو هي، وفي الاخر الطفل هنا نتيجته ايه؟ لازم هينحرف، ولازم نفهم في المراحل دي بجد، ولازم نعيشها بجد. لازم نستوعب ان السعادة الزوجية بتبتدي من الطفل اللي احنا بنربيه. ده بابا وماما كانوا بيربوني، ده بابا وماما كانوا بيعلموني صح، بابا وماما كانوا بيتعاملوا كويس مع بعض، فانا كنت بشوف ده منهم. هي فين بينهم المودة والرحمة؟ فعلا هما الاثنين سكنوا لبعض. هو ده اللي لازم نفهمه ولازم نتعلمه عشان نخش على المرحلة الثالثة، مرحلة ما بعد 21 سنة. المرحلة الثالثة هنا يا جماعة مرحلة الضغوط النفسية. شاف بابا وماما بيتعاملوا ازاي في البيت وفي حل المشاكل، يجي يخش هو بقى البنت، ويمكن اكتر الضغوطات عليها. ليه؟ انت مش ناوية تتجوزي بقى؟ انت مش ناوية تشوفي لك عريس؟ مش ناوية تلقطي عريس؟ طب هي هتعمل ايه؟ هتنزل تجيب عريس من الشارع؟ لا، لازم نفهم الكلام ده كويس قوي. الضغوطات اللي عليها دي بتسبب لها حالة نفسية. والله يا جماعة انا شفت بنات يعني جم بيشتكوا لي من حالة الضغوطات النفسية. بابا وماما بيبصوا لي بس مش كويسة. ليه؟ اصل المشكلة عندي اني لسه ما اتجوزتش. طب العيلة، الاهل عندي بيعملوا ايه؟ دول بيبصوا لي ده بنت عمتي عشان هي اتخطبت بدري، عشان هي اتجوزت بدري، فبيشوفوني ان انا عنست. تعرفوا يا جماعة اللي في الاحصائية اللي احنا قريناها في البداية في اول سؤال، تعرفوا الاحصائية دي عدد الطلاق 34%. انتوا متخيلين؟ عدد المطلقات 34% في سن كام يا جماعة؟ من 25 ل 30 سنة. مركز التعبئة والإحصاء، خشوا على المواقع وانتوا تقروا الإحصائيات في مصر 2014. من 25
ل 30 سنة أعلى نسبة طلاق. بسبب إيه؟ بسبب الضغوطات. البنت هيجيلها أي عريس هتقبل. طب وبعدين؟ هنفضل كده لحد إمتى؟ هنفضل نضغط عليهم لحد إمتى؟ ليه؟ دي مشكلة، ومشكلة كبيرة. لما يجيلي 3 اخوات، 3 بنات اخوات في استشارة يقولوا لي مش عارفين نعمل ايه. مش عايزين، يعني العيلة العمة والخالة عشان عندهم بنات متجوزين مش عايزين يدخلونا بيتهم. بيتفرجوا مننا، بيبصوا لنا بنظرة شفقة، نظرة حزن. ليه؟ ليه كده؟ ليه بنكسر بناتنا؟ وتيجي تقول في الاخر هي سعادة زوجية؟ سعادة زوجية ما بتجيش كده. لازم نفهم ده. لازم نرقص بالناس. نصيحة، انا بنصح كل اب وكل ام، بالله عليكم الجواز ده رزق من عند ربنا. الجواز رزق من عند ربنا، مش بيد اي حد فينا. يا ريت نتقي الله فعلا في بناتنا وما نرميهمش للهلاك، عشان ما يرجعوش يلعنونا ويرجعوا يشتموا ويسبوا فينا. لازم نتقي ربنا فعلا بجد في حياتنا. لازم نفهم احنا عايزين نروح فين، عايزين نيجي منين. ولادنا وبناتنا امانه في ايدينا، لازم نربيهم التربيه السليمه اللي بعد كده يدعوا لنا مش يدعوا علينا. اللي بعدها، هل يعرف الرجل والمراه؟ ده السؤال. السؤال ده هنا بقى انا بساله كل راجل، انت بتعرف فعلا الست؟ اقول لك الاجابه لا. لا، ايوه لا. لان الراجل غير الست. ربنا قالها في القرآن: وليس الذكر كالأنثى. وليس الذكر كالأنثى. لازم افهم دي قوي. الست لها تفكير غير الراجل، لها عادات غير الراجل، لها اسلوب غير الراجل. لازم افهم الكلام ده كويس واديها حل المشكلة. الست لما تيجي بتحل مشكلة بتحلها ازاي؟ طبيعة الست لما تيجي بتحل مشكلة لازم تقعد تتكلم فيها زي ما احنا بنقول وترغف المشكلة دي وباستفاضة عشان تجيب الحل. وتكلم كذا واحدة من زميلاتها وتقعد تتكلم دي وتتكلم ده وتستشير ده وتستشير ده. ليه؟ عشان توصل فعلا لحالة صح، عشان تقدر توصل للإجابة بتاعت المشكلة او اجابه السؤال والحل المشكله، عشان نعرف نوصل لها فعلا بجد. طب السؤال اللي بعده، هل تعرف المرأة الرجل؟ هي الست بتعرف الراجل فعلا؟ لا. وللاسف لا، ما تعرفش. لان الراجل له عادات غير الست خالص. ايوه الراجل له عادات والست لها عادات. الراجل، ولو هدي المثال قبل ما اخش على السؤال اللي جاي فيه، هديكم مثال حل المشكله. الست بتحل المشكله بالكلام، الراجل يحل المشكله بالصمت. انتوا متخيلين كده؟ زوج وزوجه، الزوج داخل عنده مشكله في الشغل، داخل البيت ساكت خالص. داخل البيت ساكت. مالك يا حبيبي؟ مفيش حاجة. أول تحذير. لا في حاجة يا حبيبتي. مفيش. لا في، وشكلك باين يا حبيبتي. مفيش شوية مشاكل في شغل وخير إن شاء الله. هو هنا مش عايز يتكلم ليه؟ الراجل في طبعه ربنا لما خلقه لما يكون عنده مشكلة بيسكت، بيعيش حالة صمت. ليه؟ عشان بيبتدي يدور على الحلول جواه. بيدور على الحلول جوه. الست بتدور على الحلول بره، الراجل بيدور على الحلول جواه. لازم نفهم الكلام ده. جون غيري في كتابه فعلا سبق لما سمى الكتاب نساء من المريخ، رجال من المريخ ونساء من الزهرة. رجال من المريخ ونساء من الزهرة. ده كوكب وده كوكب، ده عالم وده عالم. لازم نفهمه ولازم نعيش فيه بجد عشان اقدر يكون في بينا توافق، عشان نقدر يكون في حياة سعيدة.
لازم افهم الكلام ده ولازم اتعلمه عشان اقدر اعيش حياه بجد. وتعالوا نخش على السؤال اللي بعده. تعالوا بقى نعرف الفرق بين الراجل والست. هنا بقى الاحتياجات الاساسيه عند الراجل وعند الست. الاحتياجات الاساسيه عند الراجل ايه؟ الاحتياجات العاطفيه والنفسيه الاساسيه للراجل او الزوج. اول حاجه لازم تثق فيه. لازم تثقي انه هيحل المشاكل. لازم تثقي انه يكون قد المسؤوليه. لازم تثقي انه هو الافضل وهيعيش معاك حياه افضل فعلا بجد. ثقي فيه. اوعي تشكي فيه في لحظه من اللحظات او في وقت من الاوقات. اوعي في قدر امكانك اوعي تشكي. لانك لو شكيتي فيه وحس بعدم الثقه فيه هيبتدي يقلب عليكي. ما انت مش واثقه فيا، ما انت مش مدياني فرصه، ما انت هيجي عليكي ويبتدي يشتغل ضدك. والراجل دايما يا جماعه محتاج تعزيز للثقه دي. يا حبيبي انا واثقه فيك فعلا لما متقبلاك، انا واثقه فيك جدا، واثقه انك هتحلها، واثقه انك هتكون الافضل، ده انت احسن راجل في الدنيا، ده انت افضل راجل في الدنيا. دايما الراجل محتاجه. ده اللي الراجل محتاجه. لازم نفهم الكلام ده كويس قوي. محتاج ايه تاني يا جماعه؟ لازم اتقبله زي ما هو. قبوله على ما هو عليه. قبوله زي ما هو عليه. لازم يا جماعه الست لازم تتقبل الراجل زي ما هو. انت اخترتيه شريك حياتك بعيوبه بمميزاته. اخترتيه بعيوبه بمميزاته خلاص. لازم تتقبليه زي ما هو. عايزه تعدلي فيه سلوكيات انت مش راضيه عنها، بالهداوه وبالراحه. بالهداوه وبالراحه. بالاسلوب اللين. والله يا حبيبي انا واثقه فيك، واثقه انك قادر على ده، بس في حته صغيره كده. الراجل ما بيجيش غير كده. الراجل عباره عن طفل كبير. الراجل عباره عن طفل كبير. لازم نفهم دي كويس قوي عشان اقدر اتعامل مع الراجل. ده كل ست لازم تفهم ده. الراجل محتاج انك تثقي فيه، محتاج الحاجه الثانيه انك تقبليه زي ما هو، او عايزه تغيري فيه بعض الصفات. يا حبيبي والله انت ناقصك الحته دي بس، هتبقى الاروع والاحسن وهتلاقي الناس ومش عارف. هو ده الراجل محتاج كده. نتعامل معامله الطفل الصغير. وده اللي لازم نفهمه يا جماعه عشان نقدر اخطو خطوه كمان. ايه تاني من الاحتياجات يا جماعه اللي بيها الراجل محتاجها؟ دي احتياجات الراجل اللي الست المفروض لازم تدعمه بيها. بتقدره. تعالوا بصوا يا جماعه في حياتنا الزوجيه. الراجل انا كزوج دخلت البيت والله لقيت مراتي مش موجوده او مراتي تعبانه. رحت جاي ماسك ايه؟ قلت هبتدي اشتغل فيها. طيب تعالوا بقى نخش على الاحتياجات الزوجيه. الزوجه محتاجه ايه؟ هو الزوجه محتاجه ايه يا جماعه؟ الزوجه محتاجه الرعايه والاهتمام. الزوجه محتاجه الرعايه والاهتمام. لازم الراجل يراعيها ويهتم بيها، يهتم بشكلها، يهتم بلبسها، يهتم لو في اختلاف في البيت ولا حاجه، لان هي بتعتبر نفسها جزء من البيت. ايه ده؟ اول ما بيخش لا ده الكرسي ده مكانه جديد، لا ده مكانه جديد، الله ما شاء الله ده انت نظفتيها روعه. هي محتاجه ده. محتاجه ايه تاني يا جماعه؟ انك تفهمها. الست محتاجه من الراجل اللي يفهمها. يفهمها ازاي؟ يحس بيها. والله النهارده انا مش قادر اعمل اكل، انت كل ما بتعمليش اكل انت. طب ليه؟ والله ولا منك يا حبيبتي، ان شاء الله لو لقمه بملح، ان شاء الله لو لقمه بملح. شوف حاجات بسيطه بس هتقدم لك. طيب اختيار شريك الحياه. ازاي بختار شريك حياتي؟ اولا عشان اختار شريك حياتي وابتدي افهمها صح واخش بقى على القواعد الاساسيه ليها. ماشي؟ اول حاجه لازم افهم نفسي.
لازم اول حاجة افهم نفسي، اعرف نفسي الاول، اعرف صفاتي، اعرف مميزاتي، اعرف عيوبي، اعرف احتياجاتي، اعرف امكانياتي، لازم اعرفها كويس قوي. بعد كده هشوف ايه الصفات اللي هتناسبني في الشريك الحياة ليا سواء الراجل او الست، ايه الصفات وايه اللي انا اقدر ان انا اقبله وايه اللي ما اقبلهوش. لازم اخد بالي من ده كويس قوي عشان في اختيار شريك الحياة حاجة مهمة جدا، وده ليه حلقة لوحده. مرحلة الكذب، مرحلة الكذب هنا هي من اخطر المراحل، انا بسميها مرحلة الجسم والتجميل او التجمل. المرحلة دي مرحلة الخطوبة. المرحلة دي اصلا اتعملت عشان الاتنين يتعرفوا على بعض اكتر، عشان الاتنين يطبقوا. انا شفت كتبت المواصفات، هل المواصفات اللي انا اخترتها في شريك حياتي ده موجودة فيه ولا لا؟ وهو ده اللي لازم اعرفه ولازم افهمه. لا، مرحلة الكذب هنا بقى هو بيتجمل لها وهي بتتجمل له، الاتنين بيكذبوا على بعض، الاتنين مش عايزين يوروا عيوبهم لبعض، وفي الاخر النتيجة في الاخر اول حاجة على طول الحاجة اللي بعدها اول سنة جواز، والمرحلة اللي قبل الاخيرة الصدام بين الزوجين في اول سنة جواز. يبقى المرحلة دي اول سنة جواز بيشوف العادات بتاعتها وهي بتشوف العادات بتاعته. ايه ده انت ما قلتليش كده من الاول، ايه ده انت ما قلتليش كده من الاول، يحصل بينهم الصدام. وللاسف الشديد ده بيؤدي للطلاق اول سنة جواز. اكتر حالات الطلاق في اول سنة جواز هي مرحلة الصدام. لازم نفهم ده كويس. خش على اللي بعدها، ما هي وسائل هدم الحياة الزوجية؟ وسائل الهدم في سريعا هي وسائل داخلية ووسائل خارجية. الداخلية غياب الهدف، عدم التكافؤ، القلق والغيرة الزيادة، الإحباط، سوء المعاملة، غياب الحوار، ضعف المهارات. لازم افهم ده كويس قوي. خارجية مشاكل طبعا مع الأهل، أهل الزوجة وأهل الزوج، عوارض الاقتصادية، الحالة المادية قليلة، عوارض صحية عندها أو عنده مشاكل صحية، تغيرات فكرية، كثرة الأعباء. أخش في آخر حاجة وهي طرق السعادة الزوجية. طرق السعادة الزوجية لازم يكون التفاهم بين الزوجين، التعلم المستمر والتطور الدائم في التفكير، تخصص وقت للتحدث في المشاكل. لازم اخصص وقت اقعد على النادي انا وانت كده بعيد عن البيت، نقعد في اي كافيتيريا في اي نادي، احنا الاثنين نقعد قعده منطقيه بورقه وقلم. لازم افهم ده كويس قوي، بورقه وقلم. والله احنا مشكلتنا 1 2 3 4. 2 التعلم المستمر، التعلم المستمر والتطوير الدايم في، لازم التعلم والتطوير الدايم في تفكير الزوجين. لازم الاثنين يتعلموا ويتطوروا، يحلوا مشاكلهم مع بعض ازاي، يقدروا يرتقوا ازاي بفكرهم انهم يعيشوا حياة سعيدة. لازم يدرسوا حاجة اسمها ارشاد اسري. على فكرة يا جماعة في اندونيسيا المأذون ما بيكتبش كتاب الا لما بيشوف شهادة، من من حكومة ان هم خدوا دورة ارشاد اسري. في الختام انا سعيد جدا ان انا التقيت بكم النهارده على قناتنا الجميله قناه الصحه والجمال في برنامج الرائع ده. عيش كل لحظه كانها اخر لحظه في حياتك، عيش بالحب، عيش بالايمان، عيش بالكفاح، عيش بالامل، عيش بالعمل، عيش بثقتك بالله ثم ثقتك بنفسك، وقدر قيمه الحياه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.